يا علاء، انا خالد واتحداك ما تنزلني. جاك بطلب، اريد منك نسب نرجس، اتحداك ما تنزلني. لا لا، اريد منك. ليش تكتب؟ ليش تكتب؟ اريد منك نسب نرجس، اريد منك نسب نرجس. ليش تكتب؟ اريد منك نسب نرجس، ليش تكتب؟ 5 اشهر طالبك، 5 اشهر طالبك، ليش تتهرب؟ 5 اشهر طالبك، ليش تتهرب؟ تفضل انطيني نسب نرجس، ليش خايف؟ يا اخي انطيني نسب نرجس، تفضل، ليش خايف؟ يعطيني نسب نرجس وحارك بالتوحيد في اي موضوع تريد، انا مستعد الان احارك في اي موضوع تريد، اعطيني نسب نرجس فقط. يا رجل، انا 5 اشهر طالبك، ترى عيب، حتى نشرت فضيحتك على اليوتيوب وعلى التلفزيون. عزيزي، انا طالب 5 اشهر طالبك، مستعد احارب في شرط واحد، تثبت لي نسب نرجس. ليش خايف تثبت نسبه؟ ليش؟ شرد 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 قدامكم، شرد، هو هذا، هو هذا قدامكم، هو هذا. ما يرضى.